عملت لكم plat نتاع مقرونة بنكهه تونسية وسريعة على الاخر، خاصة يبدا مزروب والا يعيشوا وحدهم، حاجة سهلة وخاصة بنينه. لهنا خديت sauteuse والا طنجره، حطيت فيها الزيت وخديت زوز صدور دجاج والا صدر يكفي، قصيته طروف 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 صغار، ومن بعد حطيته يتقلي شوية وفوحته بالملح والفلفل الاكحل ونخليه حتىش معناش مع 10 بلايص حمر، ونقص عليه كعيبه بصل. كان تلقاو البصل الربعي يكون بنه على بنه، sinon يكون بصل طري، اي نوع بصل اما طري، مش ما يقعدش كل ظاهر معناتها في الماكله. انا البصل والمقرونه ما نحبش نراهم بعضهم يعني. وحطيت كعيبتين بطاطا قصيتها مكعبات كبار، وحطيت شوية ولا شطر حكه حمص طايب، زيدها زيد البنه على بنه، ونحط لها مغرفتين ونص تقريب طماطم معجونه مليانين. هذيا بالنسبة ل5 اشخاص. ونحط هريسه عربي قد ما تحبوه بالطبيعة، حطيت مغرفتين صغار هنا خاطرها حارة برشا، وحطيت رشه تابل وكرويه، رشه صغيرة صغيرة على الاخر، وزوز مغارف صغار فلفل الزينة ولا فلفل الاحمر بابريكا، ونحط له ماء سخون يغلي باش ما نقصش على الطيب نتاعو، ومن بعد نحط الثوم. الثوم نحطه بالكدا، يعني تقريبا 5 سنون كبار كيكة ثوم، تزيد تبننها وتفوحها، ومن بعد نزيد وهي تشيح منا وين نصب الماء سخون يغلي من هنا، ونحط وريقتين ولا 3 وريقات رند باش تطلع النكهة البنينه، ونغطيها تجيب سله سله، كل ما تشيح نصب عليها حتى للي كي ندخل السكينة في كعبه البطاطا تخرج، تبدا تدخل بسهولة وتخرج بسهولة. تقريب max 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 ربع ساعة. انا حطيتها مع الماء، ريتو الماء حطيته يغلي نتاع المقرونه، حطيتهم مع بعض، غلي ماء المقرونه، رميت المقرونه، طابت 8 ولا 10 دقائق المقرونه، حطيت سباجيتي طابت من هنا، صفيتها من هنا كهو، جيت باش نطفي على الغاز ونسقيها منها. كيفاش شوفوا البطاطا تقصت facilement، ça y est طابت الصوص، حطيت لها الفلفل الاخضر في الاخر وقارة زيتها كيما تراو، انا déjà ريقتي سيل توا. ومن بعد نجي نصب اك الصوص باللي فيها الكل ميسالش على بعضه، ونخلط الكل، وتبدا كالسيمفونية عاد على صوتها على ريحتها على كالفيحة متاعها، ما نحكي لكمش، نودكم وما نشهيكم. اكل بطاطا والحمص زادوا فيها شطر، وبالطبيعة نتوما تحطوا لها اللي تحبوا عليه. ومن بعد نحطها في طبق التقديم، واللي بقى من هيك السكالوب وما تجيش صدر يعني، والبطاطا والحمص نحطهم من فوق ونزينوا بالفلفل، وكهو حضر الطبق نتاعنا.